اهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. هي الناس الطيبة. 07 هذا الرقم تاع مولاها، 07 94 23 67 48، هذا الرقم الهاتف تاعو. مولاها انسان زين، كريصه زي ناس النبي. وشنو هي دايرين لها soubassement تاع نقاع على برا، وفيه واحد النقره قدام ذاك نوريها لكم. الله يفتح عليكم ان شاء الله. روح تاع le capot برك. الداخل صالو تاعها صلاة النبي، امورها كاع واضحة. الزقايق كاع يمشوا داخل، براد كذا رصيف كلش يمشي. قال لكم كل حاجة tirage فيها كذا، قال لكم tirage فيها خير ربي. l'assistée moteur باطا suspension صلاة النبي، فيها الدولة. تبيعوا تبدل ولا تبيع؟ تبيعوا تبدل ولا تبيع؟ قال لكم نبيع ونبدل. هذه راهي عندكم. قال لكم هنا الداخل صافية، هنا السطحه ما كانش، العرس الداخل كاع صافيين زينين هايلين، رويدات زينين، l'alliage يا طفله l'alliage زينين. هاي 2009 جولف série 6 2009 زينة خيرات ربي. نقية نقية، الفروه ثاني ما فيهاش والو، هنا تخباش والو ما كانش، كريسه ما شاء الله. هاي 2009 دايرين لها حزام تاع نقاء. ها كي نقول لكم تاع نقاء معناتها كي تجي تشوف هنا الداخل هاي ما كانش، هنا صبيغه ما كانش، هنا الداخل ما كانش. ال plaque police تاعها في ال d'origine، هذه راها نتاعها برك. تواسات له نتاعها، صالوها زين ماشية، المشي تاعها 230 الف، مانيش عارف لا ريال. يا المشي تاعها ريال، قال لكم ريال، قال لكم سكانر بيناتنا سكانر، قال لكم ماشية 230 الف، معناتها صلاة النبي. ما نزيدش نهضر فوق هذا، بيناتنا سكانر طولي وال mécanicien. هاي جولف série 6. اقبض لي هاك دقيقة برك. لا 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 ما تنوضش ما تنوضش ما تنوض والو. فيه واحد النقيره هنا ماهيش اللي ضارة، ها هي وين تشوف النقيره ذيك توشات له هنايا، بصح ماهيش اللي ضربه لهي. ال rangement والعرس الداخل هنا كاع زينين. عندك الموتور يدور شعره صلاة النبي، l'électricité تاعها ثاني مريقله، امورها كاع صلاة النبي. لا لا ما تنوض والو ما تنوض. قال لكم tirage مليح، numéro sachet بال garantie. هاي هنا في عين وسارة، قال لكم نبيع ونبدل. سكر شوف الله يفتح عليك، سكر شوف الله يحفظك ان شاء الله. اروح ساميني دقيقة برك. حاب تبدل ما احسن منها وتزيد ولا يزيدوك كيما اللي كاينه اللي كاينه. قال لكم مرحبا بكم، اي واحد حاب يبدل يجي يبدل بها. بصح واش مش تجيب لي R4 تقول لي ب 50 مليون، ولا تجيب لي 205 تقول لي 80 مليون. لا لا يا جماعة الخير، حنايا كي حابين نبدلوا حاجة في المعقول، حاجة في ال normal. ربي يحفظكم ان شاء الله. وشوية نزيد لكم فيديو على ال matériel اللي عندي، والسلام عليكم.